الطعمية بلبن وقشطوطة مختلفة اللي هي الفلافل بالعراق، تعالوا نستكشفها في فرع كربلاء. لا فالح بالعنبة ولا جبارة بالشربت، تعال لبن وقشطوطة يضوقكم فلافل. هاي العنبة طبعا فلفلة نوب الخضرة، لا واثقة من نفسها، مش واخد بالك. لبن وقشطوطه من قلب مصر الى قلب كربلاء، واحلى قشطوطه. شنو اكثر نوع تحبوه من القشطوطه؟ انا احب اللي تكون بالرز وفوقها ثلاث صلصات من النكهات، ويصيحوا لها قشطوطه خريطة، وعندهم قشطوطه دبي. خريطة هنيه جنب كفر الشيخ، مو؟ على طول. صحيح؟ صحيح. احسن ناس، حبوبه ابراهيم. طنطا هنيه. هاي اخت هاي، بس هاي الفرق بيناتها رز، هاي بدون رز. سامعين بالترند؟ شنو هو الترند؟ ترند بغداد، شعرية ال pistachio. روح. لا عود احنا نضيع بلاياك بكربلاء، والله نضيع. تعال، لا لا اترجاك ابوس ايدك. هذا الفراولته ال package الجديد. طنطا هنيه تجي بهالتغليف هذا، كلش مرتبه وحلوه، كيك فراوله كريمة. ترند بغداد، اشكال وانواع جوا ومحاشي. هذا الحكي انجليزي، تجي هيك طب منه على الحولي ذبنك حي الحسن على اربع شوارع يم لبن وقشطوطه. ضروري الايس كريم مال لبن وقشطوطه، شيء رهيب. واكيد لا تنسون تجربون ام علي خريطة اللي تكون باردة وطعمها كان رهيب من لبن وقشطوطه بكربلاء بالاربع شوارع على الخدمي.